عايزاك تقولي الاوتفيت اللي يجنن ده جايبه منين؟ من جويكس. اللي هنا؟ التيشيرت ده منين؟ من جويكس. لا والله اشك ان هو من جويكس. ده من جويكس وده من جويكس. والله العظيم ده تلاقيه من العتبة. لا ما تجيبش من الترتر والحاجات دي من جويكس؟ من جويكس. جايبه بكام؟ 450. ده؟ والله العظيم ادفع فيه 100 جنيه صح؟ لا والله ده لايق. ايه؟ ده لايق شبه النجوم. ايوه هو نجوم وكل حاجة، بس ليه الاسترس اللي فيه ده؟ ستريس وبتاع. مع مع كده؟ ايه؟ مش كتير، عندنا 3 نجوم بس. يعني هو كان فيه اكتر من كده. لا مفيش، هو ما عندوش الحاجات اللي هي الشعبيه وكده. يعني ده مش شعبي؟ عادي. ده عادي؟ حاسس له عادي. هو حلو بصراحة. هو عارف ده حلو للحفلات بقى والحاجات. عندك بقى الشوال تامر حسني اللي لابسه. ده شوال تامر حسني؟ هتقول لي اسمه شوال ولا شروال؟ شيروان. شروال ده بتاع تامر حسني؟ ده جايبه بكام ده؟ 650. ده فيه سوسته هو كان لابسه كده.